على كيفاش دايرة القراية في la fac، نهضروا على les activités من غير القرايه. وخصك تعرف ان la fac فيها افاق، ماشي لا خديتي الماستر فاكيد غتخلص اكثر ما لا خرجتي من licence. بدلوا ال système. شحال هادي كانت الشعبة سميتها MIP، ما بقاتش ورجعوا سميتها. على شنو هما الشعب اللي كاينين؟ كاينه كما عارفين انا la fac تدخلها بلا نقطه، ولكن خصك تعرف ان كاينين شعب اللي كتدخلهم بالانتقاء، او كيفاش كيحسبوا هاد النقطه، واش الغياب كيتقيد. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي نهضروا على كيفاش دايرة القراية في la fac وبالضبط في كليات العلوم. اولا نقدم لكم راسي، معكم محمد، طالب في كليه العلوم ظهر المهراز موجودة بفاس. وخصك تعرف ان ماشي ضروري ان la fac ديال العلوم بحالها في المغرب كامل، نفس الحاجه، نفس ال système. نهضروا على كي دايرة القرايه، شنو كتقرا، نهضروا على les activités من غير القرايه. المهم باش بلا ما نطولوا نبداو. تقدر الفيديو يكون مقسم، تقدر تدوز ال partie اللي باغي تنقز ليها، خذ راحتك. انا هنايا كاتب شنو علاش باغي نهضر. المهم نسيت ما قلت لكش، مبروك عليك حيت خديتي الباك ومرحبا بك في la fac. وخصك تعرف ان la fac فيها افاق. نبدا نعطيكم المقارنة مع الباك باش تفهموا. فاش كنا كنقراو في الباك كانت عندنا الدورة الاولى والدوره الثانيه. دابا ما كنسميوهاش الدورة الاولى ولا الدورة الثانيه، باش كنسميوها semestre، semestre 1، semestre 2، semestre 3. ونسيت ما قلت لكمش، la fac كنقراو بال français. في كليه العلوم 100% كتقرا بال français، ولكن ماشي شي français اللي صعيبه، ولكن المهم خصك على حسب الشعبة. مثلا لا كنتي كدير l'informatique ما تحتاجش شي français، مثلا biologie ولا الاخرين الصراحة ما عارفش. كما قلت لكم semestre 1 semestre 2. و la fac فيها système LMD، licence، master، دكتوراه. Licence فيها 3 سنين، تقدر تقرا licence، تاخد licence ديالك وتخرج تقلب على خدمه، فكرة مزيانه. كاين ماستر كتقرا عامين، هي licence وال master كيتكمل 5 سنين. لا خديتي الماستر فاكيد غتخلص اكثر ما لا خرجتي من licence. المهم في هذا الفيديو نهضروا على licence، فيديو واحد اخر نهضروا على الماستر. Licence فيها 3 سنين، اوكي، قلت لكم semestre 1، semestre 2، semestre 3، semestre 4، semestre 5، semestre 6 باش تاخذ licence. كل semestre كتقرا سبعة ديال les modules. من هاد السبعة ديال les modules، نسيت ما قلت لكمش، بدلو ال système. شحال هادي كانت شعبه، كاينه واحد الشعبة سميتها MIP. دابا MIP ما بقاتش. شنو هي MIP؟ MIP، انت غسير معايا بالترتيب: M maths، I informatique، P physique. دابا هذيك MIP حيدو هاد MIP ورجعوا سميتها MI. MI كتعني maths و informatique، حيدو ديك ال physique. وعاد تفكرت عاوتاني، فاش كتقرا عامين مثلا، خصنا نهضروا اولا على شنو هما الشعب اللي كاينين. فكما كتشوف معايا فكاينه BG géosciences، كاينه BG biosciences، كاينه PC وكاينه PC chimie، كاينه PC physique و PC chimie، وكاينه MI mathématiques و MI informatique، وكاينه informatique appliquée. دابا من هاد الشعب هادو كاملين، كما عارفين انا la fac كتدخلها بلا نقطه، ولكن خصك تعرف ان كاين شعب اللي كتدخلهم بالانتقاء او بالنقطة ولا بال seuil كما كان. شنو هما هاد الشعب؟ كاينه M هذا MI، MI maths، MI informatique و informatique appliquée. هادو كتدخلو بالنقطه، 203، 213 الطالب. الطالب في شعبة MI كيتقبل. اما بالنسبة ل informatique appliquée فكيتقبل 200. وواحد اللعبة واحدة اخرى هي انك لا دفعتي ال MI وما تقبلتيش فانت كدوز بحال كتنتقل la liste ديال M informatique appliquée. كتدفع ال MI informatique ولا ما تقبلتيش فيها كدوز la liste ديال informatique appliquée. واحد الحاجه، حنايا كان كما كنا كيفاش كنتي في الباك كنتي كتعتبر تلميذ، اما فاش طلعتي la fac فكتولي كتسمى طالب. شنو هي طالب؟ هي طالب علم، طالب علم. انا عارف كتولي كتستعمل هذيك اللعبة ديال وحنا هاي طلبه تعامل معانا، وحنا طلبه. انا كنشوفك. نهضروا present is not. دابا نهضروا على الغياب، واش الغياب كيتقيد؟ قبل ما نهضروا على الغياب خصنا نعرفوا شنو هما الحصص اللي كيكونوا. ثلاثة ديال الانواع ديال الحصص. كيكونوا حصص ديال الدروس، هي اللي كتسمى TC، T و C ديال ال cours. Cours هما اللي كنقراوهم في l'amphi، وكيكون l'amphi كبير كتشوف l'amphi. نخليك شي تصور هاد l'amphi كيكون مدرج. ما تخافش، ما كيكونش عامر، حيت الاكثرية ما كيحضرش. علاش ما كيحضرش؟ حيت ما كيقيدوش الغياب في الحصص ديال الدروس، ما كيقيدوش الغياب. كاين النوع الثاني هو اللي كنقراو حصص ديال التمارين، وهاد الحصص ديال التمارين كتقسمو كتولي كتقرا ماشي في l'amphi مدرج، كتولي كتقرا في les salles، اقسام، قسم فيه صغيور كتلقاو 50 واحد ولا ما نعرف ولا 40 واحد. حتى هو ما كيقيدوش الحصة ديال التمارين، ما كيقيدوش فيه الغياب. ولكن ضروري كنصحك، انا شخصيا كنصحك انك تقدر تحضر الحصص ديال التمارين، اما الحصص ديال ال cours فليك الحرية الشخصيه. كاين النوع الثالث هو اللي كيقيدو فيه الغياب، هو الحصص ديال حصص تطبيقيه، travaux pratiques، TP. هذا ضروري. الاخر نسيت ما نقول لكمش، الحصة ديال التمارين كنسميوه TD، الحصة ديال pratique كنقراو سميتهم TP. وال TP ضروري خصك تحضر، حيت الا ما حضرتيش كينقصوك النقاط، كينقصوا لك النقاط، كل غياب كينقص لك النقاط. كاين اللي ما كيقيدش كينقص النقاط، وما عرفتش كل واحد شنو كيدير. وتا الحصص ديال التمارين ما تخافش، ما كيكونش داكشي عامر. ولكن نسيت شي حوايج خصك تعرف، ان داك سبعة ديال les modules اللي كتقرا في كل semestre فعندهم نفس الاهميه، كلهم عندهم معامل واحد، هي ان في هذوك الحصص ديال التمارين في العام في ال semestre كامل كل مادة كيكون عندك ثلاثة ديال les séries، اي بحال ثلاثة ديال السلسلات، وكل سلسلة كيكون فيها مثلا سبعة ديال التمارين ولا سته، ومن هادوك ثلاثة السلسلات عليهم كيتبازا الامتحان. وخص تعرف ان عندك امتحان، عندك جوج امتحانات، عندك امتحان اللي كدوزو في ال TP ولا لا. ما واحد الحاجة واحدة اخرى تفكرتها، لما دخلتي حتى شي حصة ديال ال TP فما يمكنلكش دوز l'examen ديال ال TP، ما يمكنلكش دوز l'examen الكبير. L'examen ديال ال TP عليه 25%، ما نعرف، ما عارفش، ولكن بحال هكا واقيلي، و l'examen الكبير واقيلا عليه 75%. طبعا نهضروا على sport، وكاينه sport، ما تخافش، sport ماشي ضروري تحضر له، ماشي اجباري وهكا. كاين sport، كيكون مرة في السيمانه، على حسب واش la fac ديالك جاي حتى شي مدرسه ديال ال sport. انا la fac ديالي جاي حتى واحد الجامعة ديال ال sport تابعه لنفس الجامعه. كاين ال basket وكاين الكره وكاين ال volley، هذاك بي، وهذا كاين هاد ثلاثه، كتختار وحده فيهم وكتبقى تمشي مرة واحدة في السيمانه. كاين ايضا salle ديال الموسيقى، موسيقى كتفتح نهار السبت من 12 النهار حتى 6، ولكن ما كايناش في كليه العلوم، كاينه في كليه الحقوق. هادشي فاس، اما الطبقي ما عرفتش شنو كاين فيه. فوقاش كيبدا التسجيل؟ كيبدا شهر 9. انت تبع، دخل ال link كنخلي لك هنا ديال الجامعة ديالي انا ديال الفاس، وانت باقي يقل على الجامعة اللي كاينه في مدينتك. فبزاف الناس اللي كيكونوا عندهم شي حلم ديال انهم يديروا شي جامعه كيقراو عامين، كيدوزو عامين في la fac، ومن بعد كيدوزو les concours ديال bac plus 2 باش تقرا. المهم لهنايا نكونوا كما عارفين la fac كتعطيك الحرية كبيره، ولكن خصك انت تكون قادر تضبط راسك باش تقرا مزيان وتحكم في راسك وتستغل وقت الفراغ اللي يكون عندك، حيت يكون عندك بزاف د وقت الفراغ، وما تعتمدش على la fac غير بوحديتها، فخصك تكمل بوحديتك في الدار. المهم الفيديو الجاي الا بغيتو ندير لكم شنو الفرق ما بين l'informatique appliquée و MI info قولوها ليا، ولا عندكم اي سؤال سولوني وانا نجاوبكم.